السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ça va؟ كما كنتم تشوفوني في الغابة تاع كناستال، اللي ما يعرفها جاي في وهران. جيت نهضر لكم غير على شوية، غير فيديو صغيرة هكا على الناس كيجروا. كيجروا الناس، كاين بزاف catégories تاع الناس. كاين واحد تحسب artiste، واحد تحسب صايق راه باقي له الشاو يموت. ال catégorie الاولى اللي غادي نقولها لكم على ذاك الانسان اللي تشوفوه في ال stade، toujours toujours تشوفوه في الستاد، تحسب راه باقي له صايق، باقي له دقيقة ويموت. catégorie الزوجة، catégorie تاع النساء. النساء ملي تشوفوهم يجروا برا، ما فهمتش انا كي علاه يجروا هكا. كاين ثاني catégorie هذاك يكون داير غنا، كي غادي يدير حاسب روحه راه في الالمان ولا امريكان ولا سي محمد، فيق بروحك فيق، يجري هكا. بصح جماعة والله نستعرف بهم هادو اللي يجروا، نتوما الفنيان اللي راكم تشوفوا فيا، ديروا شوية sport، شوية تقصروا شوية على روحكم مشاكل. هذه هي كيما راكم تشوفوا راني ندير sport ثاني athlétisme. هاي ما تنسوش تكونوا فيديو تاع الناس فيسبوك، كونوا في الموعد. السلام عليكم. مانيش نكذب عليكم، نقدم لكم المنظر. الكلاب كيقولوا الكلاب شهاب ولا مكلب ولا باش هاكو هاكو. يا باغي يجي هنايا كونتاكتيني، كاش كاع مشكل كاع ما نجيش هنايا، كاش كاع problème. يا باغي يجي هنايا هذاك ملعبش صغرك. نقدم لكم صديقي محمد. كاين صباط اديداس à vendre اللي راه باغي يشريه، صباط اديداس à vendre، la marque التالية هادي. كونتاكتوني في الفيسبوك اذا راكم باغيين تشرو واحد كيما هذا. خذ اخرى ثاني la marque نايك جديدة ثاني. على اكثر من توضيحات كونتاكتوني على la page فيسبوك. شوفوا موديل شباب، ما مقطع ما والو، ça va، شا خاصكم اكثر من هكا سيدي. This could be perfect, yeah. But we won't know unless we try. I know you're nervous.